السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى ان شاء الله جاي لكم فيديو حلو قوي. ان النهارده في المنوفية عند ماما ومعايا بطوطة اختي وجارتنا حبيبتنا هتعمل لنا عيش بتاو في الفرن البلدي. ده اللي انا كنت قلت لكم عليه قبل كده. هي دلوقتي بتحمي الفرن ده بالقش ده الذرة، وبعد ما بينشف بيبقى قش كده هي بتحمي بيه الفرن كده اهو. بجد العيش البتاو بيبقى فيه حلو جدا، والقرص بيعملوا فيه كل حاجه. شايفين هي بتدخل القش من هنا كده وبتخبز طبعا من هنا. كنا وعدناكم انا وميمو ان احنا هنصور لكم فيه، والحمد لله يعني ان احنا في اقرب وقت صورنا لكم الفرن البلدي بتاعنا الحلو بتاع المنوفيه اهو. هوريكم برضك المنظر من هنا كده. فين المنظر هنا؟ دي بقى الارض. هو الفرن بيبقى عندهم كده في الارض في جنب كده اهو. وطبعا بطوطه اختي يومياتي انا وبطوط موجوده. سلم عليهم يا بطوط. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ احنا النهارده بقى من قلب المنوفيه، هتشوفوا بقى ما يسركم. والله يعني بجد حاجه حلوه قوي. لما بنبقى في المنوفيه بنبقى مبسوطين جدا عند ماما. ريحه المنوفيه كده حلوه وفيها خير، وطبعا الفلاحين ان شاء الله بقى العيش البتاو هتشوفوه معايا كده بقى. هي يعني لازم تحط القش لحد ما الفرن يحمى قوي، صح يا خالتي؟ لازم اهو. هو القش ده لازم تحطي كده تستناها تحط في قلب الفرن لحد ما يحمى خالص عشان الفرن يسخن. قفلت المكان بتاع المحمى بتاع اللي احنا بندخل منه القش علشان يسخن، صح؟ ودي بقى اسمها الشروقه من جوه اهي. طبعا لسه هتصلحها يعني بالميه بحته كده بميه، ولازم تتنضف كويس جدا عشان التراب بقى اللي بيبقى بتاع العفش اللي جوه ده. ان شاء الله بقى هتشوفوا معانا واحنا بنخبز، يعني حاجه كده تفتح النفس. قلت لكم يا بطوط قبل كده، بس ده عليه حلبه صح يا خالته؟ في طريقه الحلبه كده هنبقى ننزل لكم الطريقه ان شاء الله. طبعا هي هتقطع بقى كده. سمي بسم الله. يلا اهو. طبعا زي ما وريتكم قبل كده ماما وبطوط هما بيخبزوا طنط بتفرد العجينه كده من تحت. طبعا العيش ده بقى بيبقى طعمه تحفه اللي في الفرنه البلدي دي. هترص بقى الفرن كله بنفس الطريقه. طبعا في طبق هنا فيه ميه لازم علشان المصبه ما تلزقش فيه، صح يا بطوط؟ هنرص بقى العجين ما يلزقش في المصب. هنرص بقيه الفرن كله كده يا بنات. الفرن كله اترص اهو زي ما انتم شايفينه كده. كده بقى دخل في تحمير. طبعا لما بيتحمر بنطلعه. الشروقه اللي جوه ديت هو ده النار اللي جوه اللي بتسويه. وطبعا من تحت اللي انا وريته لكم هنا ده اول دور هنطلعه بقى ونشوف جماله ان شاء الله. ده من تحت اهو. دي المحمى اهي. وبعدين الشروقه دي ده بقى من تحت بيسوي من تحت، ومن فوق هنا بيسوي من فوق. ان شاء الله يطلع بقى ونوريه لكم. كده يا بنات العيش اهو بدأ في تحمير. شايفين ما شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا محمد. ما شاء الله والله العظيم هو شكله يفتح النفس. يعني حاجه كده. انا من عشاق البتاو اصلا. وما شاء الله النار من جوه عاليه اهي. ان شاء الله بقى هيتحمر من فوق ونوريه لكم ساعه ما قعدت قدام الفرن اهوت عشان تخبز بقى. هي اوريكم وهي بتخبز لازم تغسل المصبه. بسم الله. بتدور الرغيف كده عشان يبقى مدور او ما نتقلش عليه كده علشان خاطر برضو ما يتخرمش مننا، يعني سنه كده. كانت ماما عملته لكم على القناه عندنا وعند بطوط. بس في الفرن الغاز. اللي ما اتفرجش على الفيديو يدخل يتفرج عليه عندنا وعند بطوط. والفطير والقرص والعيش عند مطبخ ميمو ودودي وانا وبطوط. ويومياتي انا وبطوط تجدوا ما يسركم. طبعا بطوط بقى هتخلص الفرن كله وهوريه لكم في الاخر. كده اخر رغيف جوه اهو بطوطه عملته. هنحط بقى الشروقه. احنا كده خلصنا رص الفرن اهو. نشورق بقى علشان خاطر نحمر الوش ونطلعه. بطوطه بقى هي كده اللي بتقطع اهو. سمي بسم الله. العجينه دي ايه بقى؟
دي ذره ودي قمح وخميره وخميره وميه دافيه للعجن. زي ما بطوط وماما قالت لكم كيلو دقيق الزيرو عليه 2 كيلو ذره. والله العظيم حاجه ممتعه قوي الفرن البلدي ده. ده اخر رغيف بقى، من جوه خالص، اعمل لكم زوم. معلش لو الدخان بقى يعني مغروش شويه الصوره، بس غصب عننا طبعا. اهو ده اخر رغيف ما شاء الله، اللهم صل وسلم وبارك. العيش والله العظيم شكله يفتح النفس. يتحمر بقى واوريه لكم بسرعه كده يا بنات. خلاص بقى العيش ما شاء الله طالع اهو، شكله يفتح النفس بجد والله. بصوا ما شاء الله احمر ازاي، اللهم صل على النبي. العيش كفايه ريحته، شايفين يا بنات تسويه من تحت. ده بقى العيش اللي في البلاطه البلدي اهو. يلا تعالوا كلوا عيش سخن بقى، مقلي من فوق ومن تحت. هراي بطوط، بطوط زوران عشان بتاكل. بطوط ما استبرتش وبتاكل العيش وهو سخن. هو حلاوته وهو طالع كده الصراحه. معلش لو الدخان مش مبين الصوره قوي، بس والله العظيم انتوا لو معايا وشامين ريحه العيش وشكل العيش بجد والله حاجه كده. بصوا يعني بجد، بصوا العيش من تحت. تسلم ايديكي بجد والله العظيم، يعني ربنا يا رب يديك الصحه والعافيه يا رب. ماشي يا حبيبه قلبي. ده اخر رغيف في البلاطه. لا في واحد كمان كان مستخبي في الجنب. ده اخر واحد في البلاطه اهو ما شاء الله. شايفين يا بنات العيش، شايفين ارضيته من تحت. والله العظيم بجد العيش ده روعه. دور بقى في العيش ما شاء الله اهو. ده اخر دور ونوريكم العيش كله لما يطلع بقى. بطوطه هي اللي بتقطع، احنا وراكم لكم بطوط وهي بتخبز. يعني بصوا يعني الشيف بطوط. ايوه. لازم تغسل المصبه علشان العيش ما يلزقش فيها، وبتدوروا بالشكل ده كده. صور على ده اخر بقى، فاضل واحد كمان وكده يبقى البلاطه كلها اكتملت اهو. اخر واحد بقى نشطف المصبه. النار بقى اللي جوه دي هي اللي بتحمر العيش من فوق ومن تحت. بيحمر العيش من تحت. يخرج بقى واوريه لكم باذن الله. كده يا بنات العيش اتحمر اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين الجمال ده؟ على رأي بتقول شايفين الجمال، شايفين الحلاوه يا بطول. ما شاء الله اللهم بارك. شايفين العيش، شايفين من تحت ومن فوق ما شاء الله. الله اكبر. تسلم ايدك بجد والله العظيم، ريحته روعه. تسلم يا غالي. طلع غير. ايوه بتجيب من ورا كده. تسويه العيش ما شاء الله جميله. احنا كنا وعدناكم انا وميمو في اي فرصه تجيلنا ان احنا نعرف نصور لكم في الفرن البلدي ده. بس ربنا يا رب يبارك لك يا بطوط، هي اللي قالت لي تعالي هنصور فيه. ما بقتش مصدقه صراحه اهو. ربنا يخلي لنا وزن يا رب ويديها الصحه والعافيه. ماشي يا حبيبتي. في رغيفنا، في رغيف، اخر رغيف بقى اهو. ده اخر رغيف خالص، وكده يبقى خلصنا الفيديو بتاعنا. بنات نكون خلصنا الفيديو بتاعنا ما شاء الله. والله العيش شكله يفتح النفس. زي ما قلت لكم كيلو الدقيق الزيرو عليه 2 كيلو دقيق ذره وشويه خميره، قطعه خميره، ولو مش عندك خميره كيس خميره بودر، وميه دافيه للعجن. شايفين العيش؟ شايفين العيش جميل ازاي بجد. تسويته من فوق ومن تحت جميل جدا، شكله يفتح النفس. تقولي حاجه يا بطوط قبل ما اختم؟ تسلم ايدك يا خالد عزه، ربنا يديك الصحه والعافيه يا رب. يا بنات كل يروح عند انا وبطوط، يومياتي انا وبطوط.
بطوطه اختي، تسلم ايدك يا بطوطه انت كمان. انت يا رب الفيديو النهارده يعجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد مننا. مستنيه تعليقاتكم واقول لكم سلام عليكم.